في الوقت الذي كان فيه أرمسترونغ يخطو بخطواته الأولى فوق سطح القمر رفقة صديقه، كان كولينز يعيش أكبر لحظة عزلة عاشها إنسان عبر التاريخ منذ آدم عليه السلام، وذلك في مركبته الفضائية كولومبيا. أنا وحيد الآن، وحيد حقا، ومعزول تماما عن أي حياة. بهذه الكلمات عبر كولينز عن عزلته، وبينما كان زميليه أرمسترونغ وألدرين في طريقهما للقمر نادى عليهما من مركبته: استمروا في التحدث إلي يا رفاق. بعد برهة من الزمن فقد الاتصال معهما ومع الأرض لمدة 48 دقيقة. خلال هذا الوقت غطس بمركبته كولومبيا خلف الجانب المظلم من القمر، وبعد أن تمكن من استعادة الاتصال مع زميليه قام بتأمين الاتصال بينهما وبين الأرض ليستمع إلى مكالمة الرئيس نيكسون وهو يهنئ رائدي الفضاء المستمتعين بخطواتهما التاريخية فوق سطح القمر دون أن يذكر اسمه. في اليوم التالي غادر ورفاقه مدار القمر وهبطوا في المحيط الهادي في 24 من يوليو ليحصل هؤلاء الثلاثة على وسام الحرية الرئاسي. وكما ظلم الرئيس نيكسون كولينز فقد ظلمه العالم كذلك، فتلقى كل من ألدرين وأرمسترونغ غالبية الفضل العام للحدث التاريخي ليطلق عليه لقب رائد الفضاء المنسي في المهمة الأولى إلى القمر. بعد هذه التجربة التاريخية في الرحلة عاش كولينز بعيدا عن الأضواء، وأحس أنه سيتم تمييزه مدى الحياة لو فشلت المهمة وعاد إلى الأرض بمفرده، ولكن هذا لم يحدث. فمن بين 650 مليون شخص الذين شاهدوا هبوط القمر لم يتذكر أحد كولينز وعزلته التي وصفها لاحقا بمنتهى الرومانسية. فمن هو هذا الرجل المنسي؟ وكيف عاش حياته بعد هذه الرحلة التاريخية؟ الرجل المعزول. ولد مايكل كولينز في روما بإيطاليا في 31 من أكتوبر عام 1930، وهو نجل ضابط رفيع المستوى بالجيش الأمريكي. درس مثل زميله المستقبلي ألدرين في الأكاديمية العسكرية الأمريكية في ويست بوينت عام 1952، والتحق بالقوات الجوية في نفس العام وأكمل تدريبه على الطيران. اتخذ كولينز قرارا بأن يصبح رائد فضاء بعد مشاهدة رحلة جون جلين ميركوري. تقدم بطلب للحصول على المجموعة الثانية من رواد الفضاء في نفس العام، ولكن لم يتم قبوله، ليلتحق بالمدرسة التجريبية لأبحاث الفضاء الجوي التابعة للقوات الجوية الأمريكية. خلال هذا الوقت دعت ناسا مرة أخرى رواد الفضاء للانضمام لبرامجها، وكان كولينز أكثر استعدادا من أي وقت مضى. في عام 1963 اختارته وكالة ناسا ليكون جزءا من المجموعة الثالثة لرواد الفضاء، وبعد 3 أعوام قام برحلته الفضائية الأولى، والثانية كانت مهمة أبولو 11 في 20 من يوليو عام 1969 التي قضى فيها 21 ساعة وحيدا على المركبة الفضائية كولومبيا. وبعد بضعة أشهر من الهبوط على سطح القمر غادر كولينز وكالة ناسا، على الرغم من أنه عرض عليه مهمة أخرى، وهي قيادة مهمة أبولو 17 والمشي على القمر مجددا، لكن هذا كان غير وارد بالنسبة له. تم تعيين كولينز مساعدا لوزير الخارجية للشؤون العامة، وشغل المنصب سنة كاملة، ولكنه سرعان ما واجه تحديا جديدا كمدير للمتحف الوطني للطيران والفضاء في العاصمة واشنطن، وهو المنصب الذي شغله لمدة 7 سنوات. أعاد كولينز ابتكار نفسه مرة أخرى في عام 1980، هذه المرة كرجل أعمال ومؤسس لشركة ومؤلف كتب عن الفترة التي قضاها في الفضاء وفي وكالة ناسا. احتوت كتبه على أوصاف حسية وشاعرية وعميقة أكثر من أي شيء كتبه زملاؤه. ومنذ وفاة زوجته عام 2014 كان يملأ وقته بالجري وركوب الدراجات والسباحة وصيد الأسماك والرسم والطبخ. رحل الرجل المنسي صاحب التجربة التي دخلت التاريخ يوم 28 من أبريل عام 2021 عن سن يناهز 90 عاما،
وأكثر ما كان يذكره عن هذه الرحلة هو شكل الأرض حينما رآها من مسافة بعيدة، فقد كانت تبدو صغيرة جدا ولامعة، زرقاء وبيضاء هادئة وهشة. ومن بين آخر ما كتبه هو تغريدة له نشرها في العام 2019: أرى حقا أنه إذا تمكن القادة السياسيون في العالم من رؤية كوكبهم من مسافة، دعنا نقول 100,000 ميل، فإن نظرتهم ستتغير بشكل جذري. فهل أصاب كولينز بهذه التغريدة أم أنك تختلف معه؟ أخبرنا رأيك بالتعليقات.